بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم. الله سبحانك يا رب. الله افتح عليك. رحلة الشتاء والصيف. ما شاء الله حلاوة. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. الله تكبير تكبير. ما شاء الله. الله أكبر. شو تذكر نفسك شعشاي؟ إن شاء الله بإذن الله. ما شاء الله. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. ما شاء مولانا. لقد نور هذا الميدان ولا يزال يموج بنور تلاوتك يا مولانا إن شاء الله. تقبل الله منا ومنكم جميعا. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. وفقنا الله. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سبحانك يا رب. سبحانك يا رب.